دابا انا عاونوني الله يستر عليكم، قولوا لي غير كيفاش نقول لا بطريقة زوينة، ولا واش نخليها تجي لعندي. هذا هو اللي بغيت من الاخر. واش تقبلوها تجي عندي، واش ما غتقبلوهاش؟ حيت بزاف ديال التعاليق تيقولوا لي سكينة فين هما ديك العائلة ديال بناتك، عمرهم ما طلعوا عليهم، عمرهم ما سولوا عليهم. وسمعت باللي مريضه، انا بغيت غير نقول لها كي دايرة، لاباس بخير على المرض ديالها وداك الشيء. وقالت لي بالماليزيه شنو بغيتي. ملي سمعت ديك شنو بغيتي اشنو بغيتي اشنو بغيتي بحال هكا، عاودتها شي جوج مرات. راني حاربت وناضلت وصبرت ودليت في بلادات الناس، يعني انا ماشي في بلادي، انا في الغربة. الناس خصنا نوقفوا معاهم، ماشي نعطيوهم دكاكه. شوف اليوم نقول لكم واش سمحت ليها واش ما سمحتش ليها. واش السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ نتمنى انكم تكونوا ان شاء الله في صحة جيدة وانتم تتشوفوا الفيديو ديالنا ديال هذا النهار. المهم ما عرفتوش عندكم صباح الخير ولا مساء الخير. المهم حنا راه مساء الخير، ماشي مساء الخير ديال الليل، حنا باقي الشميشه. ها انتم شوفوا باقي النهار. عرفتي علاش وقفت هنايا؟ عورتني الشمس حدا البالكون صافي، وانا نقول قفيصو كاينه في الكوزينة. لقيتوني يلاه شربت قهوتي المعتمدة باش نصحصح ونفيق ونهضر معاكم، وكذلك نشارك معكم هذا النهار هذا ونقول لكم شكون اللي جاي عندي، وكذلك عندي لكم واحد الهضرة. وبغيتكم صراحة من كل قلبي تعاونوني في هذا الفيديو هذا وتوجهوني. انا ما بقيت غندير حتى شي حاجة بلا اخباركم، ما بقيت غندير حتى شي حاجة بلا العلم ديالكم. صافي هذه والتوبة هذه والتوبة والله العظيم. كان خلاتها عليا واحد صاحبتي، قالت لي سكينة انت غير كنخليك بوحدك ولا نغبر عليك سيمانه كنلقاك دايرة الزبايل. والله العظيم بعض المرات كنكون جالسة خواتاتي ما عرفتش كيفاش انا كنفكر. سبحان الله، والله العظيم الا عندي واحد القلب، سبحان من خلقه، سبحان من خلق القلب ديالي. ما عرفتش انا واحد الانسانة والله ماشي زعما ما نفضلكمش زعما قدامي، ولكن والله حتى واحد الانسانة قلبها بيض. كنبغي الخير لجميع الناس، اللي تنبغيه لراسي كنبغيه للناس. لن يؤمن احدكم حتى يحب لاخيه ما يحب لنفسه. ما عرفتش انا هذا هو التفكير ديالي. وسبحان الله راه انا ما كنتوبش، غادي نقول لكم انا ما تنتوبش من الاخطاء، كنبقى نخطا، وقيلا غادي نبقى نخطا ونتعلم، نخطا ونتعلم حتى تنموت. هذا هو اللي غنقول لكم، هذا الشيء اللي غادي نقول لكم. انا فعلا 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 كنغلط، انا انسان بشر كنغلط، كندير بعض المرات شي اخطاء، تنفكر بوحدي بعض المرات، كنقول صافي هذه هي اللي مزيانه وتمشي كنديرها. ولكن كاينين ناس وحدين اخرين عندهم راي واحد اخر، ناس وحدين اخرين كيفكروا مختلف عليا. ربما كاينين ناس يقدروا يوجهوني ويقدروا يعطوني نصائح مزيانين وداك الشيء اللي ينفعني وما نقدر ما نديروش، فهمتوني؟ داكشي علاش اليوم قررت انه غادي نتشاور معكم في واحد الموضوع اللي كبير بزاف بالنسبة ليا وكيهم الام ديال الطليق ديالي. ما بغيتش كاع صراحة نجبد معكم هذا الموضوع ولا حتى شي حاجة، في امكاني انني ندير داكشي اللي قال لي راسي، ولكن لا، بغيت صراحة نتشاور معكم. والله الا بغيتكم نيت فعلا تعاونوني. وهضرت مع امي قالت لي ما عرفتش، قالت لي ديري اللي بغيتي، اللي مليه عليك الضمير ديالك ديريه، حيت هذا الموضوع هذا حساس شوية، وماشي غير حساس، حساس بزاف. وكذلك غادي نهضر معكم على مريم اليوم، غادي نقول لكم اشنو زعما واش سمحت ليها واش. المهم الله لا لا لا، كنت غادي نطيح الكاميرا، لبس بعدا صندالتي قتلني البرد في رجليا. شوف اليوم نقول لكم واش سمحت ليها واش ما سمحتش ليها، واش ما عرفت. انا الانسان شوفوا انا الى انا بنادم غير تيبكي عليا صافي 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 شريتيني ولبستيني والله العظيم صافي ما كنتحملش نشوف الانسان ضعيف قدامي. الاخطاء تيوقعوا. المهم دابا ما نزربش عليكم. المهم انا لقيتوني تنجمع كنوجد غير باش نقول لكم باللي راه مريم جاية عندي دابا، راه هي جاية في الطريق. المهم غادي نمشي نتقدى شي حاجة نحطها ليها فوق الطبلة هي وليداتها. بناتي ما كاينينش، غادي يجيو بناتي مع ديك يمكن 9 ولا 10 كما العادة ديال الليل. المهم نحط لهم كاسكروط وداكشي ياكلوه حتى العشية وكذا، ونشوف شنو غادي نطيبو. المهم نمشي بعدا غير شوف، واخا هكاك راه حنا البشر، واخا نتخاصموا واخا هكاك حنا المغاربة بعدا. الضيافة عندنا حتى مع الناس اللي زعما ما كان، يعني واخا يكونوا مثلا داروا فينا شي حاجة ولا واخا هكاك، الضيافة راه عندنا. المهم خلوني ما عرفتش حتى كيفاش نبدا هذا الموضوع لانه فعلا حساس بالنسبة ليا. غادي نهضر معاكم، غادي نشقى وغادي نهضر en même temps غادي ندير كلشي، لحقاش هي غادي قربت تجي، فما يمكنش نخلي الروينه في الدار، راكم عارفين. يلا لقيتوني يلاه تنجمع داري، يلاه تنقاد حالتي، زعما يلاه قديت حالتي، دوشت، بدلت حوايجي، هضرت مع واحد صاحبتي حتى هي، يا هضرنا مزيان مطولا. بزاف الناس دخلوا طلبوني المهم راكم عارفين كلشي. تقولوا لي سكينة صافي، المسامح كريم، عفا الله عما سلف، الا طلبت الاعتذار. قريت التعليقات ديالكم كذلك عندي، قريت التعليقات عندكم، عندها هي. ما نكذبش عليكم، غنجلس باش نعبر على مشاعري حتى انايا. شوفوا الكاميرا تعوجات، سمحوا لي. ايوا قادي معنا. شوفوا ما نكذبش عليكم، نهار اللي وقع داك المشكل فاش مشات ليها القناة وانا هبطت مشيت لتايلاند، وكنت في امس الحاجة للناس اللي يوقف معايا، ماشي يدير ليا مشكل، فهمتوا؟ ماشي يجي يلومني ولا يتهمني بشي حاجة انا ما درتهاش. انا هضرت معاها فاش كنت في تايلاند، قلت لها مريم يحرم عليا بناتي اللي وصلني عند بناتي، وانا قلت لها بين الحدود، واش نرجع لهاد البنات ولا ما نرجعش ليهم؟ الا قصت لك هذيك القناة ولا كنت انا السبب انها تمشي لك هذيك القناة، بغيت ربي ما يوصلنيش عند بناتي. كنقولها وكنبكي لحقاش تعرضت للحقره، تعرضت للظلم، ما عرفتش راسي باش تبليت. وقع لي واحد المشكل، كنقول شوف واش دابا وفي ال train انا يلا غنوصل، يلا غنحط رجلي في الحدود، يلا غنوصل، يلا غنبداو نوصل، كنشوف داك الفيديو كتصوني عليا امي، تيصونيو عليا الناس، صافي انا تخلعت، صافي جاتني البكيه. وراه بكيت لكم نيت، بكيت لكم في الفيديو، قلت لكم حسبي الله ونعم الوكيل اللي باغي اللي كيأذيني ولا وانا شوفوا فين كاينه. المهم كملت معاها المكالمة فاش كنت في l'hôtel تمايا، قلت لها اختي راه ماشي انا وهذا، وحشومه وكاع وعيب وعار تتشكي فيا، ماشي زعما ما دوزناش القليل، ما دوزناش القليل باش تشكي فيا، واخا غير تشكي فيا. اما الفيديو اللي خرجات وقالت فيه باللي انه الناس يعني حرشوها والهضره وداك الشيء، صعيب الانسان يكون كيسمع بودينا. ما خصناش نكونوا بودينا، خاصنا دائما نسمعوا الحاجة من صحابها، الناس اللي هي معني بالامر هي خصنا نسمعوا منها، كاين ولا ما كايناش اخواتاتي. المهم ما علينا، ها هي جاية. انا قالت لي بغيت نطلب منك السماحة قدام الناس، قلت لها اش غادي نقول لك اختي، ما تبقايش تعاودي وصافي. هذا هو الجواب ديالي صراحة، قلت لها ما تبقايش تعاودي صافي، بغيتي تبقاي معايا تبارك الله، ها انت معايا، صحابات خواتات في الغربة، بنات البلاد، فهمتوا؟ صعيب تكونوا ولاد البلاد وتتضادوا مع بعضياتكم، هادشي ما كاينش، ما خصوش يكون، كاين ولا ما كايناش اخواتاتي؟ اول حاجة غادي نديرها هي غنجمع هاد الناموسيه هادي، و même temps غادي نجلس نعاود لكم على الموضوع اللي ضروري ومؤكد تسمعوا ليا فيه وتعطوني الراي ديالكم فيه. غادي ندير معكم روتين، وكذلك غادي نهضر معكم وغنحكي لكم شنو واقع، صافي هكذايا. الموضوع ديال هاد النهار، حماتي بغات تجي لعندي، اتصلت بيا نهار الجمعة بالنهار، OK، درنا كاميرا مع بعضياتنا، سلام بخير لاباس بخير. واخا انا غادي نقول لكم واحد السر ما قلتوش لكم. اتصلت بها داك النهار قبل ما تتصل بيا بها، اتصل بيا هي وسمعت بلي مريضه. انا بغيت غير نقول لها كي دايرة لاباس بخير على المرض ديالها وداك الشيء. كنتفاجئ انها كتجاوبني بالكاميرا مقلوبة ماشي جهة وجهها، وقالت لي بالماليزيه شنو بغيتي. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وانا نقول اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. دابا باش غنجاوبها؟ حسيت بواحد ارتباك، ما نكذبش عليكم. ديك شنو بغيتي ما مالفاهاش من عندها. مالفه كتقول لي السلام عليكم، كي دايره، لاباس عليك، كي دايرة صحتك، باللغة ديالها. ما بغيتش نكثر الهضرة بالماليزيه. المهم ملي سمعت ديك شنو بغيتي، اشنو بغيتي، اشنو بغيتي، بحال هكا عاودتها شي جوج مرات وما تاكدتش منها. وانا نقول لرازان شنو قالت لي، وهي تقول لي بحال قالت لك بحال هكا، قالت لي ب l'anglais شنو بغيتي، what do you want، بحال شي واحد ما باغيكش تعيطي ليه. وانا نقطع. هضرت مع واحد صاحبتي وقلت ليها ها شنو قالت لي جده بناتي، هاش دارت لي، اش دارت لي. ما بقيتش مازال بغيت نقول لها حماتي، لحقاش هي ما بقاتش حماتي صراحه، هي الام ديال ال ex ديالي، ما بقيتش غنقول لها حماتي. فقلت لكم حماتي السابقة بحال هكايا. قلت لها اش دارت لي جده بناتي، راه قالت لي شنو بغيتي، قالت لي واش داك اتصلي بها وهذا وهذا. قلت لها راه سمعت بلي مريضه بزاف و ما عرفتش. انا قلت لكم قلبي حنين، قلت لها بغيت غير نسول عليك وهذا. قلت لصاحبتي راه بغيت غير نسول عليها واش هادشي، واش برات، واش هادي، حيت ديك المرة عقلتو في المجيه الاولى ديال امي، مشيت انا وياها، انا وامي عندها، مشيت انا وامي عندها كدايره لاباس، وكتبت لكم غنوريكم كاع الصورة معاها ونوريكم كيفاش مشينا عندها وداك الشيء. سلمت عليها امي باست ليها يديها وكل شيء، واخا هكاك ما جاتش عند امي، ما قالت لها على سلامتك ما والو، داك الشيء كلشي دوزناه والله العظيم. وقالت لي امي صافي ماشي مشكل، مرا كبيرة قد امك وهذا، ولا كبر كاع من امي وهذا، قالت لي كبر مني وهذا الشيء. قالت لي صافي راه الدنيا هذه والزمان والصحة وهذه، وفهمتوا انسان كبير. وفعلا انا تنحترم الانسان كبير كبر مني مهما يدير ليا، مهما يدير ليا. ف مشينا عندها انا وامي. المهم من تما، من هذيك المشية عمرها ولا صونات عليا ولا سولات عليا ولا قالت لي اش طابت ولا تحرقت، واش طلقتي ولا ما طلقتيش، ولا الحضانة ولا هادي وحتى حاجة يا خواتاتي. فصي ملحي وداب. يعني انا تنجيكم دابا خطوة خطوة باش نقول لكم اشنو بغات ملي اتصلت بيا بكاميرا. فالمهم هادشي اللي كاين، ما جاتش عند امي في المجيه الاولى وما جاتش عند امي في المجيه الثانية. سيري دابا اتصلي بيا وقولي لي كي دايرة امك، لاباس عليها، كاينه امك لاباس بخير، هادي. قلت لها اتصلت بك داك النهار باش نقول لك كي بقيتي وهذا الشيء، وهي تقول لي راه كنت مريضه وما معقلاش وهادي وطلع لي السكر وداك الشيء، ولكن راه تعطلات على المكالمة ديالي، تعطلات عرفتي شحال باش صونات عليا، باش صونيت عليها عاد باش جات قالت لي دابا راني زعما راه كنت طالع ليا السكر وهذا، ما عرفتش الله اعلم. انا هذا الشيء اللي قالت لي هي، قالت لي طالع ليا السكر بزاف، حيت هي عندها السكر وعندها يمكن حتى الكوليسترول، عندها بزاف د الامراض، راه كتشرب هكا ديال الدويات. فهي كتبقى جدة بناتي، ما غاديش نكره انا بناتي في جدهم طبعا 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 طبعا، واكيد هذه ما عمركم ما غادي تشوفوها فيا، وحتى في عائلتهم ما غنكرههمش، حيت هذوك تيبقاو عائلتهم. اللي انايا دابا كنستغرب منه خواتاتي هو كتسول لي على امي دابا، امي قلت لها امي مشات، امي مشات شبعات مشيه، مشات المغرب الله يعاونها، وهي تقول لي ياك مشات. قلت لي انايا دابا يلاه ناوية نجي لعندك وبغيت نسول فيك وسمحي لي ما عمرني اتصلت بيك وبغيت نجي لعند امك نشوفها. قلت لها امي مشات، مشات امي المغرب. ايوا صافي قلت لها كي بقيتي انتي لاباس عليك كلشي بخير، وهي تقول لي طلع لي السكر وهادي ومشيت للسبيطار ودخلوني. المهم راكم عارفين صحاب السكر راه كيدخلوا كوما بعض المرات. هذيك المرة اللي توقعت ليها وقعت مشكل كبير حتى هي، يمكن حتى الماء كان عندها، يمكن الماء في شي بلاصة وشريه ولا ما نعرف. المهم لما كان عندها التنفس كان شي حاجة عندها مشكل في التنفس. فالمهم هذا هو. انا راه نسيت راسي دايرة الكحل فوق عيني ونسيت كاسه كنحك. قلت لكم اخواتاتي هذا هو اللي كاين دابا. انا ما عرفتش شنو غادي ندير، سمحوا لي ما بقيت كاع جمعت البيت، ما عرفتش شنو غادي ندير والله ما نكذب عليكم حتى ضيخه. دابا راه جاية عندي السيدة مريم، راني كنجمع الدار باغا باش نوجد تجي لعندي، باغا نمشي نتقدى، باغا نمشي نهبط للمول كذلك. ولكن دابا هذا الموضوع ديال مات بناتي مدوخني، كتقولي بغيت نجي لعندك، وانا حشمت نقول ليها لا وما عارفه نقول ليها ولا حتى شي حاجة. كذلك. في بالي حتى نتوما يا المتتبعين. ما عرفتكمش كيفاش غتقبلوا، واش غتقبلوا هاد الجيل عندي، واش ما غتقبلوهاش، حيت بزاف ديال التعاليق تيقولوا لي سكينة فين هما ديك العائلة ديال بناتك، عمرهم ما طلعوا عليهم، عمرهم ما سولوا عليهم. وحتى كذلك دابا حتى ملي تطلقت اخواتاتي عاد هو بدا كيدي بناتي عنده اخواتاتو، عاد بدا كيفرح زعما خواتاتو كيدي لهم بناتي. نتوما راكم عارفين، ما بغيتش نقول واحد الهضرة. المهم الله يرزقهم الذرية الصالحة، الله يرزق كل محرومة ومحتاجة للذريه الصالحة. ما عندهمش الوليدات كيمشيو عندهم بناتي، تيفرحوا معاهم، تيلعبوا معاهم، مشاو معاهم نيت البارح لواحد النهر وعاموا وركبوا معاهم في الموتور وداك الشيء. المهم حدا الدار ديال عمتهم الكبيرة. المهم هذا هو اللي غادي نقول لكم دابا. انا عاونوني الله يسر عليكم، قولوا لي غير كيفاش نقول لا بطريقة زوينة، ولا واش نخليها تجي لعندي. هذا هو اللي بغيت من الاخر، من الاخر. انا راه في امكاني ما نشارك معكم هذا الشيء، في امكاني ما ناخذ الراي، في امكاني انه ما ندير والو. مازال تصدقوا ثاني عاوتاني كتقولوا لي سكينة علاش بحال ملي هبط مع الطليق هبط ليه البنات ومشينا كلينا وتغدينا، علاش سكينة تلاقاي معاه اصلا، علاش سكينة كاع دير؟ يا ودي راه هادشي راه اي حاجة، قسما بالله العلي العظيم الا اي حاجة كنديرها غير على وجه بناتي، راه اي حاجة كنديرها في وجه بناتي، والله ما في وجه شي حد اخر. راه الامهات اللي كيشاهدوني وسميتو راه غيعرفوا باللي هذا الشيء كله سكينة كاع ما مسوقه ليه. سكينة ما مسوقه لا لطليق، سكينة ما مسوقه لا عائلة طليقها، سكينة ما مسوقه حتى شي حاجة. كون كنت مسوقه ليهم كون راه مشيت دوزت معاهم عيد الكبير، كون راه مشيت دوزت معاهم عيد الفطر، كون راه مشيت عندهم، كون راه والي، كون راه والي ما ندوزش انا كاع عيد الفطر في داري بوحدي، نمشي لعندهم ونصور. ياك بغيتو المحتوى، نمشي نصور محتوى الاعياد، نمشي نصور محتوى الماليزيين، نمشي نبقى معاهم انا غير على قبل المحتوى، ماشي على قبل المحبة ولا شي حاجة. نتمنى يا ربي، نتمنى انكم تعاونوني في هذا الموضوع. والله تراني ما غنطول فيه ما والو دابا، حيت عندي ما يدار. جيت غير نتشاور معكم بلي هاد السيدة هادي جاية باغا طالبه باغا تجي لعندي وانا ما عارفه شنو ندير. والله تصوروا انه ما عارفه السيدة واش امي مشات ولا ما مشات. هذا هو اللي السيدة ما متبعاني، ما عارفاني شنو كنقول، ما عارفاش، حيت هي ما قارياش l'anglais، ما قارية العربيه، ما قارية والو، كتعرف هذيك اللغة ديالها صافي. والغريب في الامر هو انه فاش دا بات بناتي، دا بناتو السبت اللي فات عند اختو الكبيره، حيت راه مشاو حتى السبت اللي فات عند اختو الكبيرة. تصوروا داهم السبت اللي فات وداهم هاد السبت والحد. تصوروا انه السبت اللي فات دا البنات عند عمتهم وهي ما فراسها. قلت لها علاش ما فراسكش باللي اتصلت بها الجمعه، قلت لها ما فراسكش بلي السبت اللي فايته راه مشى فلان مع بنات وهذا لعند بنتك الكبيرة وكاينه بنتك حتى هي الصغيرة وكاينه راجلها وداك الشيء؟ تقول لي ياك؟ قلت لها اه، حيت هما تيقولوا ايك. قلت لها اه، قلت لها، قالت لي واش كاينه حتى بنتي الاخرى اللي عندها الاولاد؟ قلت لها لا، هذيك ما كايناش. قالت لي لا، ما فراسي والو. والسيدة ما بقاوش كي انا ما نعرفش، ما عرفتش. انا كنتمنى انه يكون كان عليها شي ضغط، حيت ديك الفترة اللي وقع لي فيها المشاكل بزاف وطلقت وهذا الشيء، فهمتوا، كانت عند بنتها هذيك اللي عندها الولاد، وانا عارفه ديك بنتها اللي عندها الولاد فيها شوية الهضره، فيها شوية الهضرة وفيها شوية، ما نكذبش عليكم، كتبان ليا بحال ما كتحملنيش انا. والله الا كنقول لكم نيشان، franchement اقسم بالله ماشي ما كتحملنيش، ولكن ما عندهاش معايا بزاف، واخا ديك الضحكة وداك الشيء ما عندهاش معايا بزاف. ملي كنكون كنهضر كتقاطعني، ملي كنكون كنهضر مثلا تنبغي نهضر معاها، مثلا تنبغي نقول لها شي حاجة فلانه فلانه فلانه، ما كتديهاش فيا، ما كتسمعش ليا، ما كتقولش ليا نعم. مثلا كنكونوا جالسين في شي طبله بحال هكذايا، تنحاول نهضر معاها، نقول لها فلانه هادي، تدي تدور راسها بحال هكا. هي فيها هاد الحالات هادو كلشي. حتى اخوها كان كيقول لي راه اختي دايرة بحال هكاك، زعما اللي هو طليقي. فالمهم هذا هو اللي غادي نقول لكم. ما عرفتش، يقدر تكون كان عليها الضغط من جهة بنتها الاخرى، حيت هذيك بنتها الاخرى كتصرف عليها وكتعطيها الفلوس. ما عرفتش، ربما. هذا هو اللي غنقول لكم دابا. اللي كيهمني في الامر هو قولوا لي شنو ندير، واش بلا ما عندي ما ندير بمجيه ديالها، ولا صافي بغات تشوف بنات ولا شي حاجة نقول لها دابا يجيب لك ولدك البنات تشوفيهم عندك، ولا هي فعلا باغا تجي لعندي انايا نخليها تجي، ولا شنو ندير؟ حيت والله ما نكذب عليكم. حتى عندي واحد الجرح عميق من ديك الناحية. كلشي تخلى عليا. لا ما مرضكم بدموعي، خليني انا تنبكي يوميا، حالتي حاله. انا باغا غير نخدم على بناتي، ما باغا حتى حاجة. هذا هو اللي غنقول لكم، الخدمة على بناتي هي اللي باغا ندير. غنخدم على بناتي، نصرف على بناتي حلالا طيبا. هادشي اللي غنقول لكم. شريت هاد ال couvre-lit في الشيبي، ما عرفت كاع كيفاش جا، تقولوا لي كيفاش جا، حيت عندي واحد ال couvre-lit ديال بحال المانطا في الشيبي حتى هو، وخاصني دابا نهبط للمول دروك نلوح عليا غير عباية. الدار عندي مجموعة الماعن مغسولين شوية، باقي لي غير واحد شوية في لافابو. تتقولوا لي خواتاتي كيفاش جاني هذا سميتو بيت الناس. شفتو نسي نحيد هادي. شفتو هادي شريت بحال هكايا، يلا درتو غير البارح اللي فرشتو. عزيز عليا ناخذ les couvre-lits بزاف، ما تنحملش غير couvre-lit واحد في الدار، فهمتوا؟ عندي شي 3 ولا 4 كنبدل ليهم، نغسل هذا نفرش هذا، راكم عارفين النظافة من الايمان. ما كنحملش انا couvre-lit واحد نبقى ملبساه سيمانه، لا، كل يومين 3 ايام تنبدل. شوفوا كي جا هذا déjà عندي هذا ال couvre-lit، شفتوه déjà عندي هذا اللوين، خديت ليه هذاك الشويبي كي جا زوين. كيعجبوني هاد الالوان الفاتحة. وتحية الفاتحة الا كانت كتفرج فينا زعما اللي سميتها فاتحة. ايوا هاد الوسايد هادو غير حطيتهم باش نوقف بهم هادو، حيت باغا ناخذ ديك الوساده الكبيرة عندي ليهم داك الفراش ديالها، الغطا ديالها. باغا ناخذ هاد ال couvre-lit ديال رازان، غادي غير نطويه، ما محتاجاش. ال couvre-lit ديال رازان ها هو اللي في الارض، غادي غير نطويه. فاش كيكون البرد ولا شي حاجة كيجيو عندي الناس بحال هكا، امي بحال هكا، الصديقات ديالي. خا انا راه عندي غير صديقه وحده اللي كتجي لعندي لداري، عمر جي صراحة déjà جات عندي غير ديك مريم اللي في كلانطان بوحدها اللي جات عندي. اما مريم هي اللي كتجي عندي، هذه ديال كوالالمبور مسكينه كاين هي الصراحة اللي كتدخل داري فقط، ما عنديش شي وحده اخرى كتدخل داري كاع. غنطويه حيت رازان عندها واحد ال couvre-lit دابا في بيت النعاس ديالها، غنمشي نجمعو ليهم باش يجيو البنات. هذا ما عرفت فين غنديرو، المهم نخليه هنا تنشوف. هذا ال couvre-lit تا هو هذا القهوي، عندي بزاف ديال الكوفرليات، هذا قديم صافي ما بقى عنده ما يدار، بقى ديما ندير به، ما عاد نشري ليه حتى هو couvre-lit. عندي déjà couvre-lit كنغطيه به تنفرشو ليه. هنا مورا هنا تنحط كلشي، كنحط اي حاجة باغا ما باغاهاش كنحطها مورا هاد الشرجم، مورا الخاميه. المهم الدار على قدها شوية شوية، راكم عارفين كنتو كاع كتشوفوني شنو كندير واقيلا، حيت الكاميرا عندي عوجات ليا. علاش ما تنحملش ندير الروتين؟ خاصني نتحنى، خاصك تدوري، خاصك فهمتوا يعني، خاصك تحناي، خاصك شحال من حاجة ديريها. داكشي علاش. عندي الحوايج خاصني نطويهم، عندي الحوايج في الماكينة صبنتهم خاصني نديهم نشفهم. ايوا المهم شوية بشوية قضوا امورنا. دائما مع الطاقة الايجابيه. الله يبعد علينا السلبيات يا ربي، تبعد علينا السلبيات وتبعد علينا كحل الراس ولاد الحرام وشر الخلق يا ربي جميعا. مبروك عليكم، مبروك على وليداتكم اللي نجحوا في الباك، ان شاء الله تشوفوهم كيف بغيتو. والله ما عرفت فين غنحط هاد الكوفرليات، غنديرهم واقيلا فوق الماريو ديال رازان. ماشي دابا نديرهم فوق الماريو، نمشي نكمل دابا الشقة ديال الكوزينة، فهمتوا؟ نكمل شقايه في الكوزينة. خواتاتي قولوا لي كيفاش جاكم الروتين ديال هاد النهار. نمشي نشري داكشي اللي خاص ديال الماكلة، خاصني الدواء ما عنديش، ما خديتش موعد ديال السبيطار، مشى عليا الموعد ديالي. انت راه هاد السيمانة هادي مقلوبة ديال بصح، عشت واحد حاله نفسية ما نقولش لكم، ولكن الله يسامح، ماشي مشكل، الله يسامح. انا تنهضر على الاعداء اللي تيبقاو يسبوا فيا وتيعايروني، الله يسامحكم، الله يسامحكم في الدنيا قبل الاخرة. راكم كتعايروا غير ما كتعايروش شي وحده اللي مستورة، راه ما كتعايروش شي وحده اللي شي وحده معريه ولا كتمشي كتشطح ولا دايرة تيك توك ولا دايرة الفساد ولا دايرة، راه كتعايروا ام بمعنى الكلمة. راني حاربت وناضلت وصبرت ودليت في بلادات الناس، يعني انا ماشي في بلادي، انا في الغربة. الناس خصنا نوقفوا معاهم، ماشي نعطيوهم دكاكه، ما خصناش نزيدوا على الناس. علاش كنزيدوا على بعضياتنا؟ عوض ما نوقفوا مع بعضياتنا تنزيدوا على بعضياتنا. راه هذا امر ما بغاش يتفهم ليا، انا ما بغاش يتفهم ليا هذا الشيء. علاش كنمرضوا بعضياتنا؟ علاش ما كان ادي حتى واحد وكيضلوا يهضروا عليه القنوات المنتقده؟ ما بقيتش كنتصنت ليهم، ما بقيتش كنسمع ليهم، ما بقيتش كندير. امي كل شوية تقول لي قال عليك فلان، قالت عليك فلانه، كنقول لها امي ما تبقايش تصنتي لدوك الناس، ما تبقايش تدخلي تفرجي. كنقول لها ما تفرجيش، راكي تتهز، راه تتشدي، قلت لها غير راكي تتشعلي غير العافية لداخل ديالك وتيمرضوك. لا، قلت لها ما تفرجي. انا ما بقيتش كنتفرج، اقسم لكم بالله العلي العظيم، راه قبل ما تمشي امي ما بقيتش كنتفرج. بعدت على دوك القنوات، بعدت على اللي كيهضر عليا، بعدت على اللي سميتو قال لي شي واحد شي حاجة نقول ليه ضحكتيني صافي، ضحكتيني، غنقول ليه غير ضحكتيني وصافي وصافي، ونخليه يكمل السيئات ديالو. علاش انا نبقى نحرق دمي؟ اللي بغى يتفرج فيا مرحبا، واللي ما بغاش يتفرج فيا صافي. يلا خواتاتي انا نمشي ناخذ شي حاجة قبل ما توصل مريم وليداتها، ديك الساعة غادي نوريكم شنو كاين. جيت باش ناخذ شي حاجة هكايا الكاسكروط. المهم كتعجبني هاد la tarte هادي بالكركاع وبالتمر وبالزرارع، فيها زريعات القرعة، فيها الزنجلان، فيها بزاف ديال الحبوب هكذا دوك الزريعات، فيها التمر والكركاع. شي واعرة واعرة واعرة، واخا تسموها هي walnut crunch tart، ولكن هي فيها بزاف ديال الحاجات. المهم جيت لهنايا باش نتقدى داكشي اللي خاصني. هانتوما خديت ماتشا، لحقاش راه مريم قالت لي وصاتني حتى هي على ماتشا. خديت الكيك، خديت داكشي اللي خاصني صافي. دابا انا غادية غنمشي ناخذ المسمن معمر، حيت ضروري نحطوه في الطبلة مع كويس ديال اتاي. المهم مريم تيعجبها غير الماكلة اللحم وداكشي، ما تيعجبها داكشي التغماس، الزيت، الزبدة، العسل، والو. كنقول لها ناكلوا هادشي، كتقول لك لا راه غير اللحم. يلا نمشي ناخذ المسمن، يعلم الله شحال ديال. المهم عرفتوا بعدا المول بعدا اليوم عاوتاني عامر، عرفتوا راه اليوم الحد ما شاء الله. اش غنقول لكم، قلت لكم غادي نمشي ناخذ المسمن، بلاصة المسمن عاوتاني عامرة. شفتوا ال qualité ديال التليفون اخواتاتي؟ قولوا لي عافاكم شنو هي les qualités زوينة، واش ديال التليفون ولا ديال الكاميرا؟ جاوبوني عافاكم في les commentaires على هذا الشيء. دابا هاد اللقطة هادي راه مصوره بالتليفون. ها هو بدا كيقطع في العجينة، كيصايبوا الملوي، صابوا الملوي بالكفته، هو غادي يبدا يصايب فيها. الصراحة كينقصوا علينا بزاف ديال تما هاد الشينوا هادو. ولا بغيتي تاخدي مسمن ولا شي حاجة شهيتي ولا كاع ما تعذبي، ورخيص عندهم. مسمنه تبارك الله عامرة ب6 رينغيت ونص، بالكفته وبالبصله، الكمون، داكشي، فهمتوا؟ دابا نوريه لكم كيفاش كيدير. هذا راه الزبدة يمكن والدقيق، بحال واش شي زبدة دايبه، بحال شي زبدة دايبه. المهم ها هو واجد هنايا، كيصايبوه ليها، كيقليوه شوية ديال الزيت ماشي بزاف. شوفوا هانتوما بغيت نشدو لكم تيلويهم ولكن واقيلا مشى الحال. الكمون، الملحة وداك الشيء، العطريه، الناس كيصوروا فيه. يا هو شتي دغيا دغيا sur place في ساعة. جري جري حبيبي، جري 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 جري. شوفي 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 شوفي، جاي تلاقى مع صحابها، ها كتلعب معاهم، جاية لعندي. اختي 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 جات عند ماماها هو الاول وصل لعندنا. المهم غادي نقول لكم، المهم جيت من المول، قديت اموري، شريت داكشي اللي خاصني، المسمن. نعم بنتي، واخا روز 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 راه جاو قبيلة استقبلتهم، واخا حتى الغدا ان شاء الله ن partager معكم فاش جاو. ماشي دابا غنمشيو swimming pool، حتى الغدا صافي. مشيتي يا والدراري انتي وكينان وكاين swimming pool ياك؟ ياك حتى مريم عزيزه عليها مريم، صافي حتى انا نمشي. انا غنلبس حوايج ديال swimming pool. Black. Black or blue? Black. شنو كتسولني؟ اش غتلبسي؟ اش غديري؟ هيا رويزه، رزان، رويزه جات، رزان ناعسه، يلا خليني نكمل الهضرة. لا لا خليك اختك تنعس، خلي عندها مدرسه غدا. When I'm going to say asleep. واختك عندها مدرسه. المهم سمعوا خواتاتي، راه روز ما غاديش تخليني نهضر، ملي كنجمع معاها راه ما تنساليش داكشي. علاش بعض المرات ملي كنكونوا كنجمعوا انا وروز كنقول لها لا لا صافي بلاتي بنتي بلاتي، راه ما كنساليوش انا وياها، كنبقاو نهضر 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 نهضر. راه هي اللي مونساني مسكينه فاش كتكون رزان في المدرسة، ملي كنكون بوحدي، فهمتوني؟ المهم حتى الغدا ان شاء الله غادي ن partager معكم الاستقبال ديال الدسره مريم. المهم. People. People. واخا يلا بلاتي، قلت لكم حتى الغدا ان شاء الله غادي نستقبل معكم الضيوف، راكم عرفتوا الضيوف شكون هما. المهم دابا غادي نقول لكم السلام عليكم، ولكن غير هو واحد الحاجة، الله يجازيكم بخير، الله يستر عليكم الا ما خليو لي الاراء ديالكم وكذلك النصيحة ديالكم من ناحية الام، يعني الجدة ديال بناتي اللي هي الام ديال الطليق ديالي حماتي سابقا. قولوا لي الله يرحم لكم الوالدين كيفاش، حتى الا شوفوا والله العظيم الشيء اللي قلتوا لي لا والله ما غادي انا نقول لكم، انا نقول لكم الاحساس ديالي لداخل شنو هو. انا عندي يه وعندي لا، ما عرفتش. عندي يه من ناحية انها واحد المراة كبيرة، فهمتوا؟ عندي يه من ناحية انها واحد المراة كبيرة تجاوزت 70 سنة، فعندها دابا يمكن شي 71 ولا 72، يمكن ما عرفتش 71 يمكن. عرفتي والله ما نكذب عليكم، والله ما شوفوا نقول لكم، حيت الدنيا والزمان هادي عرفتي انا القلب ديالي شنو فيه كنقول، حيت شوفوا ما نكذبوش عليكم، الدنيا راه فانيه والموت كاينه. تصور دابا انا هاد السيدة هادي الموت انا ولا تموت هي، مخاصمين، فهمتوا؟ للاسف للاسف للاسف، شنو غيفرقنا وشنو اللي غيخصمنا وشنو اللي غادي تموت هي ولا نموت انا وحنا مخاصمين. للاسف للاسف السبب ديالو طلاق. واخا راه مشاركين الدم مع هاد البنات وهاد الشيء كيحز في قلبي هاد الاحساس هذا. والله المهم كنتمنى من الامهات ديالي وكذلك الاخوات ديالي اللي في سني ولا ماشي في سني ولا اللي كبر مني، وامهاتي وخالاتي، يوجهوني ويعطوني نصيحة اللي ممكن انني نستخدمها. عرفتي كنحس بواحد الحاجة بحال الحاجز، بحال شي حاجة ربطاني، بحال ما عرفاش. حتى هي راه عاقت بيا في راسكم. عاقت بيا باللي كاينه شي حاجة ديال ما قلت لها لا اجي لا والو. في راسكم قالت لي راه بغيت نجي عندك وهذا وسمحي لي وما هذا. انا كنت قسما بالله كنت بغيت نسول فيها غير لله في سبيل الله، على قبل داك المرض اللي مرضات. ما انا راكم عارفيني، حتى الا شوفوا، فاش كيأذيني انسان ولا تيبعد مني ولا ما كنبقاش انا تابعاه، ما كنبقاش انا اللي نبقى نجبد فيه، فهمتوني؟ حتى الا قال لك شي واحد سمحي لي وداك الشيء راه كتسامحي، هذا هو اللي كاين. اما ما عرفتش واش نسامح والله ولا نخرج برا، ما عرفتش نتلاقى معاها برا ولا شي حاجه، والله ما عرفت. خليو لي الاراء ديالكم خواتاتي اللي ما قارياش، حتى خالاتي اللي ما قاريينش، غير عطيو بناتكم يكتبوا لكم الجواب، الله يستر عليكم. انا كنقول لخوالاتي اللي كبر مني، امهات ديالي اللي كنحترمهم في هذه القناة هذه، يعطيوني الجواب المقنع انه فعلا محتاجه التوجيه. الله يجازيكم بخير. عافاكم، ما داعي للتجريح، لا داعي للتجريح ولا نجرحوا شي انسان في التعاليق ولا صافي. كيقدر كاين اللي غير شوفوا نعم لا في التعاليق، لا، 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 صافي. يعني لا داعي للتجريح ولا نقولوا شي حاجة على هاد السيدة هذه اللي كبيره، صافي صافي. يعني مهما كانت تبقى جدة بناتي وصافي. هادشي اللي غادي نقول لكم. يلا مع السلامه، حتى الغدا ان شاء الله ن partager معكم الفيديو ديال الاستقبال. السلام عليكم، bye bye. لا تنسوا انني احبكم في الله. مع السلامه، استودعكم، bye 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 bye. الزين ديال العالم. I'm going now. او يلعب شي swimming pool دابا. I'm going now, please. سيري تنعسي.